ورغم انني اثق بان المؤسسة الملكية مؤسسة قوية وفحال اللي كنقولوا دايرة بمؤسسات سيادية يصعب انها تخون الملك، ومن بينها مؤسسة الجيش. الجيش هم انا كانت عندي تجربه مع الجيش، وشفت كيفاش يعني الجنود في زلزال الحوز، ابان التغطية ديال زلزال الحوز مع لصالح قناة ميدي ان تي في، شفت الجنود كيفاش عبروا ليا في التغطيات اللي درتها، يعني في ال off بحال اللي كنقولوا، عن تشبثهم بالمؤسسه الملكية ودفاعهم عن الوطن. يعني الجيش والجنود المغاربة ماشي كيف ما كيقولوا عليهم البعض ان الجنود ما كيحترموش المدنيين، كيعتبروا المدنيين كذا. راه ممكن يكون هذا الشيء عند واحد الجندي ولا جوج ولا ثلاثة، ولكن هذا ماشي فكر مؤسسة سائد. بحال انه في مؤسسة الامن الوطني على المستوى التواصلي راه كاين واحد التقدم كبير في التواصل. هذه الامور هذه خصنا نهضروا عليها وخصنا نقولوها، ماشي حيت حنا كنجاملوا المؤسسات او كنجاملوا الجيش او كنجاملوا الامن الوطني، هادو راه مؤسسات ديال البلاد الشريف.